مظلم في شخصية رياض محرز الكرويه. انا نشوف في هذه ما ينجمش يكون لاعب اللي يجي يدافع بزاف pendant tout moment. انطونيو كونتي معروف ب la rigueur défensive. هذه هي. déjà محرز شكا souvent الى نقولوا كان يشتكي من الصرامه الدفاعية تاع رانييري العام الماضي. كان شفناه ياك كانوا يلعبون 4-4-2، souvent يعاود يولي en défense، يلعب pratiquement arrière latéral، plutôt latéral droit. donc هذا كان physiquement ما يقدرش يشد هذا le tout ال match. هو لازم يروح dans un club اللي يقدر يكون عنده. انا شوف، انا رايي نشوف، انا وين نشوفها à peu près محرز ممكن، يعطيك صح، ممكن راني غلط، نجم نشوفه في ارسنال. ارسنال تلعب le 4-3، الناس كاع تلعب تكتيكا، هو sur le flanc droit ينجم يلعب مع les joueurs اللي يلعبوا هذاك اللعب ويطلع يبلاسي ولا يرجع، فهمتني كيفاش، ويولي défendre juste qu'il faut. هذيك ينجم في ارسنال وممكن من تم يزيد يقلع. نعم. كان ارسنال ولا ليفربول اللي هادو ما اللي نشوفهم، والله يعلم، انا ما نعرف peut-être.